طبعا ال skydiving كان على ال bucket list مالتي، انه اقفز من الطيارة فد يوم. بما انه احنا متزوجين، معناها صارت على ال bucket list مالي وتورطت بيها. قبل شهر نحن كنا بدبي، وبليله قبل ما نقفز انا ورامي ما قدرنا ننام. ماكو اي نوم. كنا متوترين هوايه، بس ما شوفنا واحد للاخ حتى ما يصير قلق بيناتنا. اي، وبعدين ثاني يوم لما رحنا حضرونا، لبسونا، صعدونا طياره، بس وين المشكلة؟ الفكرة اول شيء انا مو كانت فكرتي، كانت فكرتها هي، بس كنت قعدوني يم الباب. اني اول واحد كنت راح اقفز من الطياره، والكل ديبان علي و thumbs up، بدا يسوي لي bye bye، وهي دا تباوع ولا شوية طلطم. واني صار علي double الخوف، لان دا اشوف رامي دا يقفز واني ورا راح اقفز، يعني الرعب صار مرتين. بس شنو، اول ما تقفز كل هذا الخوف يروح من عندك. يعني ما تحس ولا كانه انت دا توقع، يعني دا تنزل على الارض، بس تحس هواء قوي ودا تطوف على الارض، وهيك دا تطوف بالهواء يعني، وتشوف عبالك تباوع على خريطة كبيرة جدا. فالمهم، الغاية من هذا الفيديو، من هاي التجربة، انه مرات احنا نخاف من شغلة قبل ما تصير، ومن تصير نقول هي هاي السالفة، هي هذا كنا نخاف منه.